صراحة ما عنديش شي جواب مباشر، ولكن كنظن بان ممكن خالد اذا كان عنده شي وقيته يجاوبك على السؤال. خالد هو اكثر واحد اهليه لانه يجاوب على سؤال بحال هكا. تحية لخالد، شحال هادي ما هضرنا ولكن. الا بغيتي تخصص في الجلد، من الاحسن لك، كاينين بزاف ديال الاختيارات، ال options كاينين في الطاليان، اسبانيا والبرتغال، باش تكمل القراية ديالك في هذا ال domaine هذا. وهذا تيبان لي احسن حاجة على تجي الميريكان. الميريكان ما فيهاش بزاف ديال الاختيارات. كاينين الاختيارات في ال design، مدارس ديال ال design، وتيحلوا لك افاق كبيره، ولكن تيبان لي من الاحسن لك، الا كان انت الهم ديالك هو بغيتي تقرا، تمشي لاوروبا هو الاول، ومن اوروبا تقلب على les cours اللي عندهم علاقة مع هنايا، اللي تقدر تجي لهنا دير واحد 4 weeks ولا 12 week ولا شي حاجة بحال هكا، 4 سيمانات ولا 12 سيمانه هنا في امريكان، ومن بعد راك فاهم الا بغيتي تبقى تخدم. حيت الا بغيتي تجي من المغرب لهنا تقرا، مثلا كاينه جامعه ديال سميتها FIT اللي متخصصة في الجلد، هذه تتخلص 12000 دولار لل semester، طيحه بغسيل الفندق. كاين واحد laboratoire ديال الجلد حتى هو اللي تقدر زعما دير فيه البحوث غير على الجلد، وهذا باش تقرا فيه تتخلص 22000 دولار ال semester. mais هادو ملي تتقرا 100% راه مضمونه لك الخدمه، فهمتي؟ مضمونه لك. ولكن كاينه الطرق الاخرى ديال اللي بغى الكرمة يطلع عليها من شجرة الزيته. سي انت مازال فيك الجهد، سير نيت قرا بالمعقول في اوروبا، تخصص في ال domaine ديال الجلد، وقلب شي لعبه من تمايا، غادي تكون سهلة بانك تجي لميريكان وخدام في ميريكان. هذا ما كان.